شعبها بمجد ثورات عرابي وزغلول وعبد الناصر، بالسد العالي وحرب العبور، بدموع جمال عند التنحي، بمصر وحلاوة نيلها، بسمراء أرضها، بفقر ملايينها. حلفوا بعذابات غزة وحصار رفح، بشهداء سيناء ورفاتهم المخطوف، وأقسموا أن لا يبقى على أرض مصر كل من محى تاريخها ودفع شعبها إلى التسول على أبواب الأمم، وصغر دورها من دولة عربية كبيرة إلى معبر مسدود. وسقط حسني مبارك في 18 يوما من الثورة، غار عن مصر ومعه نائبه عمر سليمان الذي لم يكمل يومه الأول بصلاحيات الرئيس. سقط الرئيس وشبه الرئيس، وطوت مصر 30 عاما من القهر وبيع الموقف للولايات المتحدة بحفنة من الجنيهات. هزم الفرعون الأخير على أيدي شعبه بعدما أذل الرئيس بلاده طويلا وأطفأ نارا كانت تشتعل في عروقه عروبة ونضالا. عزل مصر عن محيطها العربي ونشر أبو غيته ليلعب بالأوراق الدبلوماسية الفاسدة، ووزير إعلامه ليقبض على الإعلام ويسد منافذ الفضاء ويقرصن كل محطة فضائية تنطق خارج النظام. تنحى الرئيس وانحنى من دون أن يودع شعبه أو أن يوجه إليه كلمة شكر على الثروة التي جناها من عرق الناس. تنحى بعدما خرج ب70 مليارا وب60 نيلة سوف تظل تلاحقه من شعب لن ينسى مرارته. لقد أراد الشعب وأسقط الرئيس، ومعه أسقط عمرا من التبعية لأمريكا وإسرائيل التي سرقت غاز المصريين واستولت على دفء أطفالهم، ودفعت بأبطال أكتوبر إلى طأطأة رؤوسهم أمام الاستمرار في اتفاقية كامب ديفيد. وفي عدوان غزة كبت الشعب الثائر ومنع من مد يد العون إلى إخوته على الطرف الآخر. كانت قلوب المصريين تعتصر حرقة، والنظام يمد جداره الفولاذي تحت أرض رفح ويسيج المعبر بالأسلاك. وكان ممنوعا المرور إلا عندما يحلو لبنيامين نتنياهو تناول إفطار رمضان مع السيد الرئيس. قال الشعب كلمته في كل هذا التاريخ الأسود، وكان اليوم 18 يوما مباركا على المصريين. والمفارقة أن الرئيس التونسي زين العابدين بن علي سجل في التاريخ صمودا أكثر من الرئيس المصري، إذ أن محمد البوعزيزي أحرق نفسه في 17 من ديسمبر وسقط بن علي في 14 من يناير، أي أن النظام التونسي قاوم شهرا، فيما نظام مبارك قضى في 18 يوما. والمفارقة الأصعب أن ملايين مصر خرجت ضد مبارك، لكن الرئيس لم يجد تظاهرة واحدة تناصره ما خلا بلطجية النظام. فأين ذهبت 99% من أصوات الشعب التي حصدها في صناديق الاقتراع؟ وأين نوابه 476 والملايين الذين انتخبوا هؤلاء النواب؟ اختفت الملايين المزورة وحل مكانها ملايين مصر الأصيلة، مصر التي سيفتح الورد في جناينها من دون أن يسمح للغرب غدا بتبني ثورة الشعب، إذا بدأ زمن القطاف من الآن. وتحركت واشنطن على خط الترحيب بعدما خذلت حليفها وصمتت طوال أيام الثورة لتنطق في يوم الطوفان. صدق الشعب وكان القصر بعد العصر. ترك مبارك السلطة مكسورا وتسلمت القيادة المسلحة البلاد. انتصرت دماء خالد سعيد التي أدخنها التعذيب، وعادت الدماء العربية إلى العروق المصرية. دول رحبت وأخرى تحسست رؤوسها. فهوز نكست؟ الشعب أراد فأسقط النظام.